أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، وبحمده أستغفر الله.